يبقى ربنا ادانا مثلث كوني عظيم بنعزف عليه سيمفونيه كونيه عظيمه. جسدت لنا الموسيقى وجسدت لنا ارقام وجسدت لنا اسماء وجسدت ما لا عين رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. ويخلق ما لا تعلمون بايديكم بقانون ما سالتموه، لانه على طول بس الحق انت توب بلاش قال. فادانا الزوجين، يبقى الزوجين على 99 يدونا 101 حتى نعي ان الوحدانيه بقانون الاحرف والارقام تعطيك جلسه خالق في المخلوق. ما هو جعل لك وحدانيه اهو لا مرء، وجعل لك زوجين هتضيفهم على 99 اول الازواج الثلاثه حتى تمثلوا بمقياس مثلث نواه الذره في الارض مع مراعاه الخالق والمخلوق. نواه هتؤدي لنفخ العنصر يؤدي الى اخراج عباد صالحين يعلموا قدسيه المثلث حتى يتطهروا من خلال النفس. فتضيف الزوجين حطيت رقم 1 حتى يعطينا الاعجاز ان كده مقلاب. يبقى كده عرفنا ادى الواحد الفتح في الارض اضافه اول الازواج. عند العروض بقى الروح والملائكه تاني بعد ان اوفت مثلثها نجتهد. شهر مبارك وهنسيب سؤال وننتظر الإجابة عليه لمن اخترق هذه الليلة المباركة. يبقى اخترقنا بالزوجين، هنقول لك ونغششك ازاي هنخترق بالواحد. مدار 1000 عام ادانا رقم 1 هنضيف عليه 1 اللي هيبقى امامه المثلث مهر وتسمى الروح. تراه حينئذ مهر كده مهر مش بقى كده، لا ده هي فتح السور النفخه اخترقت احد. بارك الاسر كل سنه وانت طيب، كل سنه وانت طيب. هذا الشهر المبارك العظيم اللي حمل المثلث 10 10 10 30 ونقتهم الهلال لكل الديانات، 10 نواة المسلمة، 10 نواة اليهودية، 10 نواة المسيحية. آن الأوان أن نرى آياتنا في الأفق المبين. يبقى عرفنا هنخترق بالواحد ازاي حتى نعلم قانون مثلث نواة الذرة اللي غزا النمل بسرعة البراق بالمصطلحات العلمية الحديثة حتى لا نتوه من بعض. والكل يعي عامة نتحدث بصفة خاصة أهل اللب أي العلم كيفية الاختراق وكيفية النهضة العلمية الحديثة وكيفية تدريس المثلث الكوني، كيفية استخدامه في حياتنا اليومية، كيفية استخدام تدريسه وتوظيفه بما علمت به، لأنه ما يهواه سأعلمه حتى أنبت منه شجرة جذورها في الأرض فروعها في السماء لا تهتز من خلال الكل هيرويها ويساهم في بنائها. ونيام بقى وهنتكاتل بقى، الخواجة يرجع مع المسلم تاني والمسيحي يرجع تاني مع المسلم واليهودي، ونبقى كده الخواجة اللي تعودنا عليه الصدق والأمانة. والله ما رأيت فيه هنا في مصر غير الصدق والأمان. ولكن في كل الديانات اختلاف وجهات نظر تؤدي لحركة المثلث دي طاعة. لذة الحوار بقانون العلم القائم على مثلث يشكل
سبحانه وتعالى. يبقى كده اخترقنا الله حتى نعي الواحد في الزوجين عندما نضيف الزوجين هنرى من اللي هيعرف الزوجين الروح والنفس. الروح هيئت كل شيء مهل لان برق البصر ترى انه فقط سبقه هو الروح. اطلع اقطع حاج سكنت عليين يا عليون يا درجات يا في بقى ما احبش اشوف اي انسان ايا كان ديانته وايا كان شركه، لان المفروض اننا نجوب عبر اخطارها وهي تظاهر نهدي الى هذا الصراط المستقيم القائم على المخلد اللي حطينا له الزوجين. عندما يختلط هذين الزوجين ويتحلل هذا الجسد المتفرع على ذاته وعلى رب دون ان يدري واشرك بانه رب وانه خالق وان لا اداك صفه الوحدانيه حتى تعي انه واحد احد. كان بقالك اثنين لكن هو من واحد حتى يريك عظمته وبركته ليك في الارض وعظم اسمه بتعددك وارتقى بيك ومنه إليه وإنا إليه راجعون. رقم نور فتح عظيم في ليلة مباركة تجمع المثلث اللي كل بيوته العبادية تهدى إن كانت مساجد أو كنائس أو محارم. هنا فاقوا ان في الجامع يجوز وفي الكنيسه يجوز وفي المحراب يجوز، يعني لازم يرينا بأسنا حتى نؤمن ونؤمن. وعنده مزيد المزيد يقدر يرينا في انفسنا بمقياس مثلث نواه الذره فرد فرد في نفسه في وقت واحد صخر مبين. يعني اهل اللب اللي نواتهم نظيفه معطاء ميسر جامعه. انا شايف المثلث كله والله انا اشوف اليهودي واقف والمسيحي مشغول والمسلم مشغول وكلهم في مكان واحد لما ضربت طول العباده واجتمعوا على طاوله واحده وفي اتفاقيه كامب ديفيد اذا كنا خدناها مقياس كيفما كانت اليهوديه تعانق استاذنا الفاضل المدرس اللي درس لنا زوجين الحرب والسلام وكانوا يعوا ما يقول وتصافح عن حب واخاء. انظر عندما عقدوا الصفقه المثلث عندما كان الميمنه السيد محمد انور السادات يشهد له مثلثه وعلى ميسرته اللي بتشكل لنا نواه أمريكا تحمل الزوجين علشان كده بقت تقود العالم اليوم. بس لا قيادة إلا بالحكمة أي الحكم بالمثلث المبين حتى نفلح الفلاح المبين ونعالج شوية المية اللي شكلوا طوفان نأمن أبنائنا بقى. وده كده يرد الطوفان وعنده ريشة تعمل نار معلق باسم شط الطرد ونعمل نار معلق وتنور بقى الدنيا.